بالنسبة للمقادير، غادي ناخذ هنا جوج زلايف ديال الدقيق ال force، غادي ندير الاولى وغادي ندير الثانيه. بالنسبة لل force تكون زلافه ممسوحه، ما تكونش عامرة بزاف، واللي بغات تضاعف المقادير ضاعفها. هنا غادي نخلي الزلافه، حيت بنفس الزلافه اللي عبرنا بها الطحين غادي نعبروا بها الماء. غادي ناخذ هنايا واحد القبيصه ديال الملحة ولا شويه، غادي ناخذ معلقه ديال المايزينا، وغادي نزيد جوج معالق ديال الزيت. بسم الله، واحد، جوج، بسم الله. غادي ندير جوج ديال الزلايف ديال الماء. بسم الله، واحد، جوج. غادي نخلط المكونات. نحيد ال fouet، غادي ناخذ ال mixeur وغادي نضربها به. اللي بغى يديرها في المدينة. غادي ناخذ هنايا واحد الصفايه، ضروري نصفي هاد العجينة هادي من الكويرات اللي فيها. هنا غادي نغطيها، غادي نخليها ترتاح واحد نص ساعة وعاد نرجع نطيبها. ثم غادي ناخذ هنايا واحد المنديل غادي نحطو، غادي ناخذ واحد ميكا غادي نحطها هنايا فوق منه باش الورقة اللي صاوبتها غادي نديرها هنايا فوق ميكا. غندهنها بالزيت، الزيت اللي وجدتها هنايا مع واحد الشيته باش غادي ندهن. بالنسبة للشيته، انا هنايا عندي شيته ديال الصباغه اللي تنصايب بها. بنديرها هنايا كيكونوا رقاقين، كيكونوا مع بعضياتهم، يعني ملي كضرب هكا العجينة هذا ما كتخليلكش الفراغات. واللي ما عندهاش هادو اللي الشعيرات ديالهم ملاصقين غادي تخدم بهذه العادية، حتى هي راه بنفس الطريقة، غير كضربي بها وتعاودي باش ما كتخليش الفراغات في العجينة. هنايا غادي ناخذ المقله اللي غادي نخدم بها. بالنسبة للمقله تكون ديال مقلة ثقيلة اللي ما كتلصقش. هنايا كنديروا الماء طايب، غادي ندير عليه المقله من الفوق بحال اللي كتشوفوا، غادي نشعل البوطه. صافي، هنايا غادي نخلي المقله ديالي تسخن. هنا العجينة ديالي من بعد ما ارتاحت، انا هنايا درت زلافه صغيرة غير باش نسهل عليا الخدمة باش ما نهش هذه كبيرة. هنايا صافي المقله ديالي راها سخنات، غادي ناخذ هاد الشيته. بسم الله، البلاصة اللي دهنتها بحال هكا كنعاودها باش ما كتجينيش غليظة، باش الورقة كتجي رقيقه. نتوما بحال هكذا هي ملي كتنشف راها كتبدا تقلع بوحديتها. نتوما بحال اللي كتشوفوا هي ملي كتنشف راها كتقلع بوحديتها. ها نتوما على هذا الشكل هذا. انا غادي نحطها هنايا فوق ميكا بشوية ديال الزيت، ندهن لها الجناب هما الاولى، بعد كندهن الوسط، كندير غير شوية ديال الزيت ماشي بزاف. هانتوما بحال هكذا الورقة ديالي راها بردات، غادي نغطيها بحال اللي كتشوفوا، وغادي نزيد نغطيها عاوتاني بالمنديل، وغادي نمشي نعاود عاوتاني وحده اخرى، نعاود وحده اخرى بنفس الطريقة. غير ملي كتعاودوها وكتحاولوا تعمروا داك الفراغات اللي كيكونوا خاويين باش ما كيجيكمش الورقة مثقوبه ولا كتجيكم كاينه التقطيعه في الورقة، باش كتجي الورقة كلها بحال كلها قياس واحد، ما كيجيكم فيها لا تقيبات ولا تقاطع ولا والو. كنضربوا مرة واحدة، ولكن فاش كنعاودوا كنحاولوا نعمروا غير داك الخاوي، داك الفراغات اللي كاينين وصافي، باش كنقادوا الورقة ديالنا. ومني كنضربوا الضربة بالشيته كنعاودوا ديك الساعات كنضربوها ونملسوا عليها باش ما كتجيش الورقة معجنه، ما كتجيناش بلاصة غليظة وبلاصه لا. داك الساعات كنضربوها وتنمسحوها. هنايا بحال اللي كتشوفوا الورقة ملي كنحيدها من المقله باش ما كتيبش وكتشقف، داك الساعة تندهن لها بالزيت، كندهن لها الجناب ديالها هما الاولى، وعاد كندهن الوسط. كنديروا غير شوية ديال الزيت، ما كنديروش بزاف باش ما كتجيناش مزيته. ملي كندهنوها شوية باش ما كتلصقش. وبالنسبة ما كنخليوهاش محدها سخونة، ما كنغطيوش عليها داك الساعات بالمنديل ولا بالميكا باش ما كتعجنش. كنخليو الورقة ديالنا كتبرد وعاد كنغطيو عليها بالميكا وتنديروا المنديل باش كتبقى الورقة ديالنا كلها رطبه باش ما كتيبس ما والو. وهذه هي الطريقة ديال الورقة. هانتوما تشوفوا الطريقة اللي كنخدم بها راها ما كتعذبش دغيا دغيا. على ما كندهن المقله كتكون يبسط، كتهز بوحديتها ساهله، خص غير المقله تكون زوينة وما كتلصقش. غير كندهن بها، غير كندهن زعما العجينة وتنحيد هذاك الساعة. هانتوما كتشوفوا الطريقة راها ساهله. هانتوما هذا هو الشكل النهائي ديالهم. ها هنايا صاوبتهم انا. من بعد ما صايبتهم خديت هاد الوريقات هادو ودوزت عليهم هنايا بالمقص غير باش قديت لهم هاد الجناب هاد الحريفات. هانتوما شوفوا الورقة كيفاش كتجي، هانتوما شفتوها كيفاش كتجي. هانتوما شفتوها كيفاش كتجي transparente الورقة. هانتوما ها هي، شتي بحال الورقة ديال الزنقة، شتيها تخدموا بها تشكلوها كيف ما بغيتو. ها هي طوها على جوج، تخدموا بها البسطيلات، تخدموا بها بريوات، السيجار، قنيطات. هانتوما على هذا الشكل هذا شتي راها كتجي إلاستيك بداك المايزينا اللي درنا فيها وبداك الزويته اللي درنا فيها، راها كتجي زوينة بزاف. عرفتي كتخدم. انا غادي نصايب معكم بها بريوات، انا غادي نخدمها بها معكم باش تشوفوها كيفاش كتجي، حتى بعد ما نطيبها باش تشوفوها كيفاش كتجي مقرمشه. هانتوما الوريقات كاملين راهم كيجيو فحال هكذا، هانتوما الوريقات كاملين راهم كيجيو فحال هكذا، كيجيو خفافين. هانتوما شفتوا يعني قياس ديال جوج زلايف ديال الطحين، جوج زلايف ديال الماء، زلافه الطحين، زلافه د الماء. يعني هذا القياس انا هذا اللي درت راه يعطيني بسطيله، يعني راه يصايب ليا بسطيله، جوج زلايف ديال الماء، جوج زلايف ديال الطحين. حنا هنايا في اسبانيا ما عندناش هاد الورقة هذه ديالنا، يعني كناخذوا ديال تشينوس، كناخذوا ديال الشينوا هي اللي كنخدموا بها، وحتى هي زوينة الصراحة بزاف، ولكن كنتوحشوا هذه ديالنا ديال المغرب. هانتوما انا غادي نعبرها معكم، انا غادي نعبرها معكم باش تشوفوا شحال كيعطيني هذا القياس هذا. هانتوما نشوفوا هنايا في الميزان، هانتوما القياس اللي درت كيعطيني نص كيلو. هانتوما القياس اللي درت كيعطيني نص كيلو، جوج زلايف ديال الطحين مع جوج زلايف ديال الماء كيعطيني نص كيلو. هاد الا بغيتو كيلو د الورقة كتضاعفوا المقادير، كديروا. شفتوا الطريقة ديالها راها سهلة بزاف وما كتاخذش الوقت، راها دغيا كتوجد. هانتوما راه الورقات كاملين كيكونوا فحال هكذا، غير حنا كندهنوهم بالزويته باش ما تيتلاصقوش. هانتوما شفتوا كيفاش الورقة transparente يدي كتبان من التحت، هانتوما شفتوها راها كتطوى وكتجمع دغيا دغيا بكل سهولة. انا غادي نخدمها معكم باش تشوفوا الطريقة ديالها كيفاش، وتشوفوها حتى من بعد الطياب كيفاش كتجي مقرمشه بزاف وما كتعذبش في الخدمة. تقدروا تحتفظوا بها في المجمد الا بغيتو حتى تحتاجوها وتجبدوها تخدموا بها. هانتوما انا قسمتها، درت كل 250 غرام بوحديتها بحال هكذا. عاد غادي نديرهم في واحد البلاستيك غذائي واحد اخر، وغادي نديرهم في فريغو، ملي غادي نحتاجهم غادي نجبدهم نخدم بهم. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنشكركم بزاف على المتابعة، والى فيديو واحد اخر ان شاء الله.